مرحبا بكم في قناة أخبار توداي. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. في تل أبيب إبراز الدور التاريخي الذي يطلع به المغرب في دعم السلام والاستقرار في الشرق الأوسط. المؤتمر الوطني 11 للطرق عرف نجاحا يعكس مستوى القطاع ومساهمته في تحقيق أهداف التنمية المستدامة، يؤكد وزير التجهيز والماء. وفي إطار فعاليات المهرجان الدولي للفيلم بمراكش، الفيلم الروائي الطويل الثلج والدب لسيلسينيرغون يفتتح المسابقة الرسمية. إلى التفاصيل، أهلا بكم. أبرز مشاركون في لقاء بتل أبيب الدور التاريخي الذي يطلع به المغرب في دعم السلام والاستقرار بالشرق الأوسط والتقريب بين شعوب المنطقة. جاء ذلك خلال حفل نظمه مكتب الاتصال المغربي بتعاون مع الخطوط الملكية المغربية، وحضرته العديد من الشخصيات من أوساط السياسة والاقتصاد والإعلام في إسرائيل. الكلمات التي ألقيت بهذه المناسبة أبرزت الروابط الخاصة التي تجمع بين المغرب والجالية اليهودية المغربية، والزخم الكبير الذي تعرفه العلاقات بين البلدين منذ قرار إعادة استئناف العلاقات في دجنبر 2020، والدينامية التي شهدتها في العديد من المجالات. وتم في هذا السياق الوقوف على التطور والتعاون في مجالات التجارة والاستثمار والابتكار والتكنولوجيا والنقل الجوي والسياحة والماء والفلاحة والأمن الغذائي وغيرها من القطاعات. وفي كلمة بالمناسبة، أبرز عبد الرحيم بيود رئيس مكتب الاتصال المغربي بتل أبيب متانة العلاقات والروابط التي تجمع اليهود من أصل مغربي وبلدهم الأم، والتطور الذي تعرفه العلاقات في مدة قصيرة، والتي تميزت بالتوقيع على أزيد من 30 اتفاقية في العديد من المجالات سواء الحكومية أو بين الجامعات والقطاع الخاص. ومن جانبه قال خايمي بيريز رئيس مركز بيريز للسلام والابتكار بإسرائيل إن المغرب كان على الدوام أحد دعاة وصناع السلام في الشرق الأوسط، مشيرا إلى وجود رؤية واضحة لدى البلدين لتعزيز التبادلات والعلاقات الاقتصادية والتعاون المثمر في مختلف المجالات. على صعيد آخر، قال وزير التجهيز والماء نزار بركة اليوم بالداخلة إن المؤتمر الوطني 11 للطرق عرف نجاحا يعكس المستوى الفني الذي بلغه هذا القطاع ومساهمته الفعالة في تحقيق أهداف التنمية المستدامة. بركة أكد خلال الجلسة الختامية للمؤتمر الوطني 11 للطرق المنظم تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس، أكد أن موضوع المؤتمر يتماشى مع شروع المغرب في تنزيل النموذج التنموي الجديد الذي يهدف إلى إحداث نقلة نوعية بالنسبة لجميع المؤشرات الماكرو اقتصادية عبر تحسين الحكامة في جميع القطاعات. وفي السياق، قال مدير المديرية المؤقتة المكلفة بإنجاز الطريق الوطني رقم 1 بين تزنيت والداخلة مبارك فنشا إن نسبة التقدم الإجمالي في إنجاز المشروع الكبير للطريق السريع الرابط بين تزنيت والداخلة على مسافة 1055 كيلومتر بلغت أزيد من 80%. نسبة التقدم الإجمالي في إنجاز المشروع الكبير للطريق السريع الرابط بين تزنيت والداخلة على مسافة 1055 كيلومترا بلغت أزيد من 80%. هذا ما صرح به المسؤولون المكلفون بهذا المشروع خلال ندوة صحفية عقدت على هامش المؤتمر الوطني 11 للطرق المنظم تحت شعار أية مكانة لتطوير البنية التحتية الطرقية في تنزيل النموذج الجديد للتنمية الاقتصادية والاجتماعية بالمغرب. 8 مليار درهم فاصلة 8 غلاف مالي خصص لإنجاز هذا المشروع الضخم الذي يندرج في إطار النموذج التنموي الجديد للأقاليم الجنوبية، إلى جانب مشروع ميناء الداخلة المتوسطي الذي سيمكن من دعم التنمية الاقتصادية والاجتماعية والصناعية للجهة في جميع القطاعات الإنتاجية. في أخبار الثقافة،
الثقافة والفنون تم اليوم عرض فيلم الثلج والدب لمخرجته التركية سيلسين إرغون، وذلك في إطار المسابقة الرسمية للدورة 19 للمهرجان الدولي للفيلم بمراكش، التي تنظم إلى غاية 19 نوفمبر الجاري تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس. إرغون لم تخفي سعادتها بانتقاء فيلمها الذي يعد أول فيلم روائي طويل لها ضمن لائحة الأفلام المتنافسة في المسابقات الرسمية للمهرجان في أول نسخة بعد سنتين من التوقف من جراء الجائحة. دوليا، أكد رئيس البنك الإفريقي للتنمية أكينومي أديسينا أن إفريقيا تحتاج ما بين 130 و 170 مليار دولار سنويا لتمويل البنية التحتية، مع وجود فجوة بهذا الشأن تصل إلى 108 مليارات دولار سنويا. أديسينا أضاف في تصريحات صحفية عقب إطلاق التحالف من أجل البنية التحتية الخضراء في إفريقيا على هامش فعاليات قمة المناخ المنعقدة في شرم الشيخ، أضاف أنه بالنظر إلى معظم البنية التحتية اللازمة في إفريقيا لم تنجز بعد، فإن هذا التحالف يوفر فرصة هائلة لإنشاء بنية تحتية خضراء ذكية مناخيا ومقاومة للتغيرات المناخية. الخبر الدولي كان آخر مواد هذه النشرة. نشكركم على حسن تتبعكم. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. أخبار توداي، قناة الخبر اليقيني.